وعارف وزني كام؟ كام؟ قول. مش هتعدي ال 30. لا ده اوزان 48. بتهزري؟ لا ما يبانش عليكي خالص. شكلك اصغر من كده. بجد؟ ايوه. ايه ده قصدك ايه تخينة؟ استعلفك بالله انت عندك ديلي البنج عندك 5000 مصفر. ايوه خدت بالك؟ ايوه خدت من اول 5 دقايق معاكي. ايوه بس لا والله انا بيك ايه لا كده سيبها تعدي كده مش هتبان من الكاميرا. عدي. انت بتتنمر على الناس ليه؟ لا مش بتنمر والله انا اللي طويل. ما بانتش بقى. انا انبسطت جدا ان انا قابلتك ومش عايز اضايقك اكتر من كده. نسيبك تريحي عشان حاسس ان انا بلود على مخك. داخله مسابقه رقص دلوقتي. محتاجه تركزي فاسيبك تريحي ساعتين كده وارجع لك تاني. ماشي. عايزين نلعب لعبه على السريع كده. تلعب طوبه ورا مقص ولا حذر مين الفزوره؟ حذر مين الفزوره. انت بتزنقني ليه؟ ما تلعب طوبه ورا مقص. عايز العب حذر مين الفزوره.